السلام عليكم متتبعين ديالي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشرح لكم كيفاش يمكن لكم تصوبوا صورة مصغرة سهلة جدا، بدون عناء، بدون مشاكل، بدون صداع الراس. صراحة الايامات الاولى كنت زعما ديما لاقيه مشكل انني كيفاش نصيب هاد الصورة المصغرة، ولكن حيت بحثت بزاف وبقيت كنقلب، فانا طحت على جوج ديال لي زابليكاسيون اللي غادي يعاونوكم بزاف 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 باش تخدموا الصوره المصغره بشكل جيد ورائع جدا. تابعوني. المهم الابليكاسيون الاولى اللي غادي نخدموا بها هي هاد الابليكاسيون انشوت. غادي نكليكيو عليها بطبيعه الحال، غادي نسيليكسيوني هاد لابارتي اللي فيها فوتو. مثلا انا لا كانت القناه ديالي كتقدم الطبخ، فانا غادي نختار هذه. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا توال، فلتر، وريغلاج، وفون، وكروب، عفوا كروب، وستيكرز. غادي نخدموا غنكليكيو بعدا على توال. ملي غنكليكيو على توال غادي تبين لينا شنو اللي غادي نخدموا، واش غادي نخدموا على الانستغرام ولا غنخدموا على اليوتيوب. يعني هذا هو لا توال. احنا بطبيعه الحال حيت في اليوتيوب فاحنا غنخدموا على اليوتيوب، فانا اختاريت الحجم ديال اليوتيوب. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الدائره كتساعدني انني نقوم بتصغير الصوره او التكبير ديالها بشكل اللي بغيت. مثلا نقدر نقيس هنا الصوره، نصغر ونكبر كيف ما بغيت ندورها، بغيت نرجعها لهذا الشكل او هذا الشكل او هذا الشكل. المهم انا نخليها بشكل فيرتيكال، وغادي نضغط بطبيعه الحال على اوكي. دابا مثلا لا بغيتو لو فون، هنا عندنا هاد لو فون الجوانب عندنا بيضين، لا بغيتو تغيروهم مثلا ناخذ لو تيم ديال لورانج، نشوف واش غادي يناسبنا، ولا هاد لو تيم. نتوما اختاروا اللون اللي بغيتو. انا هنايا تنوريكم، عندكم هاد لي كولور وعندكم هاد لي دوغري. هاد لي دوغري يعني يمكن لكم تختاروا فيها اللي بغيتو. حنا نخدموا على هاد لا كولور بما اننا في فصل الصيف. بما انا هنايا كيف ما كتشوفوا معايا فاختاريت هذاك لو فون. دابا غادي نمشي نقلب على لو تكست اللي غادي نكتبو. بالنسبه لو تكست حنا غنكتبو بطبيعه الحال بالعربيه. غنكتب بريوش بالليمون، عفوا. مثلا هنا عندي بريوش، عفوا عندي بريوش بالليمون. شوفوا معايا، يمكن ليا نغير الالوان كيف ما بغيت او كيف ما حبيت. كتشوفوا هنا عندي واحد الاطار يمكن لكم تزولوه بسهوله، يكفي الضغط على هذا المكان وهانتوما كتشوفوا. دونك هنايا نقدر نبدلها، نديرها بالجون. شوفوا نتوما اللون اللي غادي يلائمكم. بغيتوها في الاطار يمكن لكم تختاروا هادو. مثلا انا نختارها بهذا الاطار، فهو اطار مناسب وجاني مثلا كيف ما كيقولوا جاني هو هذاك، جاني اسورتي. نقدر كيف ما كتشوفوا معايا ندير لها هكا. الا ما عجبتنيش لا كولور الداخليه بطبيعه الحال يكفي انني نكليكي على الصوره وناخذ القلم ونبدا نخدم. مثلا هنا عندي مثلا هنا بغيت، ما عجبتنيش هاد الكتبه، بغيت نبدلها. كيف ما كتشوفوا معايا هنا يعني يمكن لكم تبدلوها باي طريقه بغيتو، يكفي انكم تختاروا. هنا الا ما عجبوكمش الالوان عندكم هنا لي فرونتير. هانتوما لي فرونتير تقدروا تختاروهم بالنوار، انا اختاريتهم بالنوار. وهذا
لو تكست بيان سور انا لو تكست غادي نختارو مثلا نشوفو مثلا هانت انا بدلت لو تكست درتو مثلا بالابيض وخديت لي فرونتيير بالهذا بالاسود. مهم نتوما اختاروا شوفوا اللون اللي غادي يعجبكم واللون اللي غادي يناسبكم. اكيد انا عجبني هذا اللون شويه عاد العين. هنايا كيف ما قلت لكم هنا كتختاروا الكتابه كيف بغيتو. هنايا هذا لو تكست بغيتو يجي الوسط بغيتو على هذا الجانب او على هذا الجانب. المهم حنا عندنا غير ان بتي تكست راه ما يمكنش لينا نبدلو. الا بغيتو مثلا هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا بغيتو تبدلوا غير لومبلاسمون كديروا هكا هانتوما كتشوفوا. فانا كنبدل لومبلاسمون بسهوله. بغيت نكبرها نصغرها كيف ما حبيت. مثلا دابا الا بغيت ندير ستيكرز نشوفوا نتوما ستيكرز اللي غادي تعجبكم بطبيعه الحال. هنايا غادي ندير هذه مثلا ديال اليوتيوب خاصه باليوتيوب سبسكرايب. نديروا هذه ديال جيم زعما باش المتتبعين ديالنا يديروا لينا جيم. كيف ما كتشوفوا معايا بغيتو تكتفيو بهذا القدر يمكن لكم تكتفيو بهذا القدر. ما يعجبكمش بطبيعه الحال تقدروا ديروا اشكال اخرى. هنا عندنا لو كادر كيف ما كتشوفوا معايا هذا لو كادر كيمكن لكم تختاروا به الاشكال المناسبه. ولكن حيت انايا هذاك الصوره ديالي ما عندها حتى شي علاقه بهذا الكادر فانا غادي نمسح وغادي نتيري هذاك لو كادر وغادي نحتفظ غير بهذه الصوره. الان غادي ندير لها سوفغاردي نخليها عندي ندير لها سوفغاردي. لا بغيت نرجع غادي تشوفوا غنوريكم واحد الطريقه غادي تعجبكم بزاف بزاف. راني رجعت غنوريكم كيفاش مثلا مثلا بحال هذه انا اللي صايبتها هذه اللي صممتها. يعني كيفاش يمكن لكم حتى نتوما تصمموها بشكل سهل جدا. تابعوا معايا. انا غادي نحيد هذه بطبيعه الحال لانني ماشي هي اللي بغيت. دابا غادي تشوفوا مثلا معايا غادي ناخذ نفس الصوره يعني هذه وغادي نمشي لابليكاسيون. انا غنوريكم واحد لابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليها ان شاء الله. هذه لابليكاسيون الثانيه سميتها باكراوند اريزر. هاد باكراوند اريزر غادي نوريكم كيفاش تخدموا عليها. مثلا انا بغيت ان لوغو انا نقلب لكم على شي لوغو هنا يكون سهل ما فيش مشاكل بلاتي. فوالا ناخذ ان لوغو ناخذ مثلا هاد لو لوغو. كيف ما كتشوف معايا هاد لو لوغو لا بغيت انا نجي نحطو على الصوره. تبعوا معايا لي زيتاب وغادي تعرفوا كيفاش. هنا مثلا هنا كنختاروا لي بار الجوانب غادي ندير دان. هنا شنو غادي ندير بالنسبه لهاد الصوره كيفاش غادي نخدم عليها. غادي ندير اوتوماتيك لان اوتوماتيك هي اسهل حاجه. الا خدمتيها بايديك ما غادي تقدريش انك تخدميها فاسيلمون. غادي ديروا عاوتاني دون وها هي ولات عندي هنايا واجده بطبيعه الحال. ابخي غنديروا لها سيف later no thanks. المهم هادشي ابخي نصيبو ابخي. دابا حنا خدامين على حاجه اخرى. نرجعوا نفس الصوره بطبيعه الحال غنختار هذا لي بار ديال اليوتيوب حيت هما اللي غادي نخدم عليهم. دابا باش نضيف هذيك ستيكرز اللي انا صوبتها تبعوا معايا. غنجيو لهنا غادي نختاروا ستيكرز لوبسيون ستيكرز وغنجي هنايا وغادي نختار هذيك الستيكرز اللي انا صوبتها. هي كيف ما كتشوفوا معايا انا صوبت ستيكرز ديالي. مثلا كنتو دايرينها اللوغو ديالكم كيفاش تخدموا له لوغو. يعني كيبقى لكم الاختيار انكم تخدموا كيف حبيتوا. مثلا هذا الا كنتو باغيين ديروا هذا اللوغو ديالكم يعني يمكن لكم تصوبوا اللوغو بشكل سهل جدا بهذه الطريقه اللي وريتكم دابا. مثلا هنا غادي نجي غنكتب
بالفرنسي ولا بالانجليش، استغفر الله العظيم. غادي نجي هنا مثلا غادي نغير، انا بطبيعه الحال ما عجبتنيش هاد ليكريتور، غنمشي لهاد لوبسيون ديال الالوان. لو تكست انا بغيتو بالابيض، ولا نختار شي لون مناسب. ولي فرونتيير هذوك اللي كيكونوا على الخارج بغيتهم مثلا بالنوار، راني خليتهم بالنوار. غادي نجيو هنا بطبيعه الحال هذه الكتبه ما عجبتنيش، غادي ندير هاد الكتبه ولا هذه، نختار هذه. غتختاروا اللي بغيتو. ملي غادي تختاروا الكتبه غادي تجيو عاوتاني لهنايا. مثلا عندي هنايا اونبري، بغيتوها اونبري تبان هكا. نتوما كيبقى لكم الحل، كيبقى لكم اختيار عفوا. نحطوها هنا مثلا. هانتوما دابا كيف ما كتشوفوا معايا، تقدروا مثلا تحطوها هنا فين ما بغيتوا. انا وريتكم هاد الطريقه وكيبقى لكم الاختيار. بالنسبه للفون فليكم الاختيار، يمكن لكم تختاروا هكا مثلا هذا او هذا الشكل او هذا الشكل، يبقى لكم الاختيار. مثلا انا هو وريتكم كيفاش تصوبوا ستيكرز خاص بكم، كيفاش يمكن لكم تصوبوا مثلا لوغو خاص بكم. الا كنتو باغيين تصوبوا لوغو خاص بكم، يعني يكفي انكم تقلبوا عليه في جوجل مثلا وتحطوه عادي. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. وديري مثلا الا بغينا نخدموا الكولاج، كنضغطوا على الكاليري بطبيعه الحال، غنختاروا الصور اللي بغينا. مثلا غناخد هادي وهادي. عندكم الاختيار، بغيتو تاخدوا جوج صور خذوا جوج صور، بغيتو تاخدوا صوره واحده خذوا صوره واحده. بطبيعه الحال حنا غادي نخدموا على اليوتيوب، فدائما خصنا نخدموا على لا توال ديال اليوتيوب او لو كادر ونقدروا نتحكموا في الحجم ولا تاي كيف بغيتو، مثلا هكا هكذا فوالا. ونجيو مثلا ونكتبوا عليها هنايا الصورة المصغرة ونعدلوا عليها كيف ما بغينا، مثلا هكا صورة مصغرة هكا. مثلا بالنسبه للكادر كاينين هنا، مي هادو ما عندهم حتى شي علاقه. انايا بغيت نوريكم فين غادي نقول لكم هما لي زاجونسمون. كيف ما كتشوفوا معايا كاينين هاد الشكيلات، نتوما كتختاروا الاطار المناسب. بطبيعه الحال خصكم تختاروا الاطار المناسب. وهنا لي فرونتيير، فانا يمكن لي ندير ليهم هكا مثلا، انا عجبني بهاد الطريقه او هكا، او مثلا نقدر ندير لهم هكا. شوفوا نتوما كيف بغيتوهم. بطبيعه الحال دائما كنديروا سوف غاردي في الاخر وكنحتفظوا بالعمل ديالنا. كنتمنى انا الحلقه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني وتخليوا لي لايك. والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.